كيف الحال يا أخي صابر؟ بحمد الله تعالى أنا بخير. وكيف أنت يا أخي الكريم؟ بحمد الله تعالى أنا أيضا بخير. بحمد الله أنا بخير وعافية. يا أخي صابر، كيف أتيت هنا؟ أتيت هنا لتعريف الأسئلة من العقائد. ما شاء الله ما شاء الله، أهلا وسهلا، مرحبا بك. ما هي الأسئلة يا أخي؟ إنني أريد أن تجيب عنها تلك المسائل. إن شاء الله إن شاء الله بالضرورة. السؤال الأول هو أن كثيرا من الناس من المسلمين ويقال لهم أهل السنة والجماعة هم يدعون بأن يقولوا اللهم أعطنا هذا بوسيلة محمد صلى الله عليه وسلم وبوسيلة سيدنا أبي بكر الصديق وبوسيلة عمر وبوسيلة عثمان وبوسيلة علي المرتضى رضي الله تعالى عنهم أجمعين وبوسيلة فلان وبوسيلة فلان. ما معنى الوسيلة هذه؟ ما شاء الله ما شاء الله، سؤال جيد. قال الإمام فخر الدين الرازي رحمه الله تعالى في تفسير الرازي: الوسيلة وهي التي يتوسل بها إلى المقصود. يا أخي صابر، في هذا الدعاء يعني اللهم أعطي هذا بوسيلة محمد صلى الله عليه وسلم وبوسيلة فلان وبوسيلة فلان، يعني أننا نتخذهم وسيلة إلى الله تعالى، يعني واسطة إلى الله تعالى. لماذا؟ لأنهم أحباء الله تعالى وأنهم أقرب منا إلى الله تعالى، وبسبب ذلك أننا نتخذهم وسيلة إلى الله تعالى، وهذا جائز في الشريعة. ما شاء الله سبحان الله، أجبت جيدا كثيرا، رضيت من جوابك. يا أخي الكريم، سؤال آخر: هل الوسيلة ثابتة من القرآن المجيد والفرقان الحميد؟ نعم، الوسيلة جائزة من القرآن المجيد والفرقان الحميد، كما قال الله جل وعلا في سورة المائدة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. قال الإمام السامي رحمه الله تعالى في حاشية تفسير جلالين: ابتغاء الوسيلة وهو ما يقربه إلى الله تعالى، وبجملة ذلك محبة أنبياء الله وأولياء الله والصدقات وغيره. وقال تعالى في مقام آخر: فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. في هذه الآية الله جل وعلا أشار بهذه الآية إلى قصة آدم، يعني لما نزل آدم عليه السلام من السماء إلى الأرض تاب آدم عليه السلام إلى الله تعالى بحق محمد صلى الله عليه وسلم، بوسيلة محمد صلى الله عليه وسلم، فتاب الله عليه. هذا القصة روي عن عمر رضي الله تعالى عنه، عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما اقترف آدم عليه السلام الخطيئة قال: يا ربي إني أسألك بحق محمد لما غفرت لي. قال الله عز وجل: يا آدم كيف تعرف محمدا ولم أخلقه؟ قال: يا ربي لأنك لما خلقتني بيدك ونفخت في من روحك، رفعت رأسي فرأيت على قوائم العرش مكتوبا: لا إله إلا الله محمد رسول الله. فعرفت أنك لم تضف إلى اسمك إلا أحب الخلق إليك. قال الله جل وعلا: يا آدم صدقت لأنه أحب الخلق إليك. فقال: يا آدم إذا سألتني بحقه فقد غفرت لك، لولا محمد ما خلقتك. يا أخي صابر، بهذه الآيات الشريفة نثبت أن الوسيلة ثابتة من القرآن المجيد. يا أخي الكريم، أخبرني هذا الحديث أين مذكور؟ نعم، هذا الحديث مذكور في الكتب الكثيرة، مثلا الحاكم
في المستدرك، والإمام بيهقي في دلائل النبوة، والإمام ابن أبي حجر الأسقلاني في لسان الميزان، والإمام عبد الرحمن بن الجوزي في الوفاء بأحوال المصطفى، والإمام الطبراني في الطبراني، والإمام بيهقي في البيهقي، والإمام إسماعيل النبهاني في تفسير روح البيان وغيره. ما شاء الله سبحان الله، فرحت من جوابي. يا أخي الكريم، هل عندك دليل من الأحاديث الشريفة على جواز الوسيلة؟ نعم، عن عثمان بن حنيفة رضي الله تعالى عنه قال: جاء رجل أعمى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، ادعو الله أن يكشف عن بصري. فقال: إن شئت دعوت وإن شئت صبرت فهو خير لك. قال: فادعوه. قال: فادعوه. فأمره صلى الله عليه وسلم أن يتوضأ فيحسن وضوءه ويدعو بهذا الدعاء: اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم نبي الرحمة. يا محمد، إني أتوجه بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي، اللهم شفع فيها. فذهب ثم رجع وقد كشف الله عن بصره. وبهذا ثبت أن الوسيلة ثابتة من القرآن والأحاديث الشريفة. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم.